عشر. كنت تتحدث عن توقف الدوري وضغط الأندية على لاعبيها لقضاء أقصر وقت ممكن في معسكرات المنتخب. هل تعتقد أن الأندية الكبرى كان لها يد في الإخفاق؟ too much power then municipal. أظن أن الأندية لها أثر قوي جدا، لكن هذا الأمر طبيعي ويحدث في أوروبا أيضا. أشرفت على الهلال عام 2006 ولم أرى لاعب المنتخب السعودي طوال شهر كامل. بدأوا موسمهم مع المنتخب. الأندية تملك نفوذا كبيرا لأن السعودية تتمتع ببيئة أندية لا ببيئة منتخب. أقرأ الصحف إنها دائما ما تتحدث على الأندية وتتجاهل المنتخب تماما. لذلك أعتقد أن السعودية بحاجة إلى هوية. لذلك عندما تتحدث عن المشاكل الهيكلية قلت لهم بأننا بحاجة إلى هوية. على الإعلام أن يكف عن شحن الأندية. بإمكان السعودية أن تفوز بلقب آسيوي أو لقبين، لكنها ستفوت الركب إذا لم تخلق علاقة طيبة بين النادي والمنتخب. في أوروبا لم أسمع أن ريال مدريد طلب تأجيل مباراته مع برشلونة حتى لا يعاني لاعبوه من الضغط، فالجميع يتصرف بمنتهى الاحترافية. لم أرى لاعبا يرتاح 8 أيام قبل خوض مباراة في دوري أبطال آسيا إلا في السعودية. في بقية الدول يلعب اللاعبون مباراة كل 4 أيام، يرتاحون بين اللقاءين لكنهم يلعبون.